السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالأمس تكلمت عن نظام الإثبات الجديد، وتكلمت عن جملة وفكرة عن هذا النظام، يعني باختصار الشخص اللي يبغى يتصور ياخذ فكرة وش هذا النظام، وش الفائدة من النظام، تكلمت فيه في حلقة الأمس. لكن اليوم سأتناول موضوع مهم تناوله نظام الإثبات، وهو الأدلة الرقمية. تناولت هذا الموضوع لكثرة ما نسأل عن الأدلة الرقمية، هل هي حجة ولا ما هي بحجة؟ النظام في المادة 54 نص على أن الأدلة الرقمية أنها حجة، أو أن أي بيانات تصدر في وسيلة تقنية أو ذكية أو رقمية أنها دليل يحتج به. ونص النظام، وهذا يعطي قوة الأدلة الرقمية، أن تعطى الأدلة الرقمية حكم الإثبات بالمحررات المكتوبة. يعني هذه قوة عالية جدا، أنك تجعل الدليل الرقمي مثلا محادثة واتساب مثل المحررات المكتوبة، يعني محادثة مثل عقد مكتوب، بريد إلكتروني مثل عقد مكتوب. كذلك نص النظام في المادة 55 على أن الأدلة الرقمية تشمل كذا وكذا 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 وكذا، وعدد أمور كثيرة يشملها الأدلة الرقمية. طبعا إلى الآن، وهذا تنبيه مهم، كثير من التفاصيل لم تبين بشكل واضح، وستصدر لائحة وفقا لما جاء في النظام تفسر وتضع الضوابط للاستفادة من الأدلة الرقمية وكيفية إثبات الأدلة الرقمية. لذلك من التنبيهات المهمة اللي دائما أنبه عليها، لابد أن إذا قلنا هذا دليل رقمي يستفاد منه مثلا محادثة واتساب أو إيميل أو غيره، لابد إثبات منشأ هذه الرسالة وحجية هذه الرسالة، وأنها صادرة من فلان المدعي ولا المدعى عليه. يعني مثلا أنا أجي أرسل نفسي بريد إلكتروني باسم فلان، ثم أنا أجي أقول والله أقر لي بمبلغ وقدره مليون ريال، هذا غير مقبول. لابد تثبت أن هذه الرسالة جاءتك من فلان. إذا المختصر اللي أبغى أوصل له من هذه الحلقة، النظام أعطى قوة للأدلة الرقمية. الأدلة الرقمية كانت قرائن، وقد تكون أدلة عند بعض الدوائر القضائية، وسبق تكلمت عن الاختلاف أو اختلاف وجهات النظر في التعامل مع الأدلة الرقمية. أما الآن أصبحت الأدلة الرقمية حجة ودليل قائم يعطى قوة الورقة، وهذا نقلة كبيرة في وسائل الإثبات. كذلك سيصدر لائحة وفقا لما جاء في هذا النظام، أنه سيصدر لائحة تفسر الكثير من الأنظمة وتجعل الضوابط والوسائل لإثبات هذه الأدلة الرقمية وكيف التعامل مع الأدلة الرقمية. كذلك من الأمور التي نص عليها النظام، وهي من الأشياء التي قد تكون فيها إضافة جميلة جدا، يقولك إذا امتنع أحد الأطراف في تقديم دليل رقمي أو شيء طلب منه لإثبات دليل رقمي، يعتبر هذا الدليل في حكم الاحتجاج. يعني مثلا أنا ادعيت على أن فلان في جواله كذا، أو أني أرسلت له كذا، وطلب من الشخص الآخر جواله ورفض أنه يتجاوب مع المحكمة، مباشرة يعتبر بهذا الدليل. أول ممكن شخص يجي مثلا ما يتجاوب معك، يغيب عن الجلسة. الآن نص النظام أنه إذا ما تجاوب هذا الشخص، أنه مباشرة ممكن يحكم بهذا الدليل المقدم، حتى لو ما تحققنا من ثبوت هذا الدليل. ليش ما نترك الآخرين يعبثون ويماطلون حتى يضيعون الأدلة؟ فإذا إذا ما تجاوبت يحكم عليك بمجرد الدليل المقدم، وهذا نص عليه النظام في المادة 62. إذا امتنع أي من الخصوم عن تقديم ما طلبته المحكمة للتحقق من صحة الدليل الرقمي بغير عذر مقبول، سقط حقه في التمسك به أو عد حجة عليه بحسب الأحوال. يعني مثلا قلنا له عطنا الكمبيوتر عشان نتحقق من الإيميل والبريد، قال والله ما أقدر، يمين يسار وقاعد يماطل، مباشرة المحكمة تلزم بمفاد هذا الإيميل اللي قدمه الطرف الآخر وتحكم على هذا الطرف. هذه جملة من نظام الإثبات على وجه الخصوص في الأدلة الرقمية. تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.